شحال يكون داير الثمن السيدو؟ الثمن. الثمن والله ما عرفت. ياك. يشري لك دار بعدا. شريها لك. ها؟ شريها لك. دابا 50 درهم، 60 درهم الكيلو. ياك. كيلو محمد، هذا داير التلقيح بعدا، 60 درهم الكيلو، وهذا راه داير التلقيح. من اكبر ثور في العالم. شوفوا العضلات، ما شاء الله، شوف ما شاء الله، قولوا ما شاء الله. جينا المعرض للفلاحه، المعرض الدولي لمدينة مكناس للفلاحه. هنا غادي نكتشفوا جميع الحيوانات والاشياء اللي كتخص الفلاحة، المواشي، الابقار، الاغنام. خليكم مع الفيديو باش تكتشفوا معنا هذا المعرض اللي كيتعتبر من اكبر المعارض في افريقيا. الملكية العسكرية، الله، الوطن، الملك. الدولي للفلاحه بالمغرب، الدورة 18، مكناس، من 20 الى 28 ابريل، وزادوا يومين. هذه الدخلة الإخوان، الدخلة الرئيسية. وما عرفتش علاش دايرين اللوغو ديال المغرب واللوغو ديال البرتغال، ما عرفتش. اللي يعرف يخلينا في التعليق. جهة الداخلة وادي الذهب، جهة الشرق عاش الملك، الله الوطن الملك. جهة مراكش آسفي، سلا القنيطرة. والجهة ديالنا شنو فيها؟ جهة الرباط سلا القنيطرة، جهة فلاحية تتميز بالفواكه، الخضار، خيرات، جهة فلاحية. البقرة هذه معلقين لنا ديك الورد، هي اللي فازت كأحسن بقرة، هي وهذيك الحمراء معلقين لهم الورد ومحزمينهم، ما شاء الله تبارك الله. حولي ما شاء الله عليه. رقم وطني التعريفي لهذا الحولي، تاريخ ازدياد 2024 9/15، سلالة الصندي، الوزن ولادة 5 كيلو، الوزن الحالي 138 لهذا الخروف، ما شاء الله. من أكبر ثور في العالم. شوفوا العضلات، ما شاء الله، شوف ما شاء الله، قولوا ما شاء الله. في هذا المعرض، معرض دولي بمدينة مكناس، ما شاء الله، العضلات تبارك الله، خيرات، خيرات المغرب. يا شوف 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 شوف، شوف. كل شيء في التعليق تبارك الله. وجا المرتبة الأولى كما كتشوفوا الفوق، المرتبة الأولى في هذا المعرض، ها المرتبة الأولى، هذه المرتبة الثانية، هذا اللي ناعس المرتبة الثانية. شاهد شاهد إن شاء الله، اللهم بارك وزد في ذلك. المرتبة الأولى. أكبر طاون في هذا المعرض يحصل على المرتبة الأولى، المرتبة الأولى. شبعانين ومرتاحين بارك الله. بارك الله. ان شاء الله. لا ماشي ان شاء الله. شغل من الليل كانوا عندي انا. شحال يكون داير الثمن السيفو؟ الثمن الثمن والله ما عرفت. يا يشري لك دار بعدا. اشريها لك. ها اشريها لك. دابا هذا معقول 60 درهم 60 درهم الكيلو. يا كيلو محمد، هذا داير التلقيح بعدا، وهذا راه داير التلقيح. سام حضير اصل السلالة المغرب، سلالة تم حضيت. وهنا جينا نشوفو الناقة، الجمال، ناقة يا ناقة. ناقة سيدنا صالح. هو يربح. السلالة المحلية، السلالة السوداء، أصل المغرب، إقليم تاوريرت، جدي، خربش. اللحوم الحمراء، بارك الله، ما شاء الله. سلالة بوحهاد، أصل المغرب، الوزن 110. هادو الإخوة الوزن ديالهم 110، ما شاء الله. السلالة المغربية أصيلة، المعرض الدولي بمدينة مكناس. مكناس، شوية من أرض مكناس. ها أنتم المعرض هنا خاص بالأبقار والحوليات والحولين. قال ما شاء الله. سلالة تمحضيت، هذه 686 كيلو الوزن الحالي. أما الوزن الحالي لهاد الحولية 88 كيلو الوحدة. خيرات قلنا لك الشديور، هذا الشديور تبارك الله، قلناهم الفرفارة، هو لي عليه برد يا ما راسك. وليد المغرب السردي، هذا هو اللي يربح. هذا هو اللي يربح أكبر حولي في المغرب. الوزن الحالي 185 كيلوغرام، فحل، سلالة السردي المغرب، دا كأحسن واحد، كأحسن خروف. أنا ولدي عندي هادو. شكرا. والعسل الحر وما أدراك ما العسل الحر، كاملة منتجات مغربية أصيلة. المعرض الدولي بمدينة مكناس. هي من المعرض الدولي في أحد مدينة مكناس. إخوان، خرجنا إلى فيديو قادم إن شاء الله. تهلاو، مع السلامة.